الناس كي دايرين؟ اخباركم؟ هانيين؟ كي دايرين؟ مع الصحه؟ اموركم هانيه؟ نتمنى يا ربي هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما يكونش ثقيل على قلوبكم. بنياتي وليداتي، وتحيه للمشاهدين اللي كيشاهدوني ديما وهما متتبعين معايا، وراني كنقول لهم راكم عزاز وراكم في القلب، وجزاكم الله خيرا على لي لايك ديالكم زوينين، والكومونتيرات ديالكم اللي هما باش كتشجع كنبدا نحط لكم ديما الجديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. وتحيه للمشاهدين اللي عاد كينضموا للقناه ديالي، وكنقول لهم مرحبا بكم، وما ينساوش يعملوا لي اشتراك ويضغطوا على الزر الاحمر ويفعلوا الجرس باش يبقى يطلع لكم الجديد ديالي ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم البنات الوصفه اللي جبت لكم، مع انني هاد الحصات هادو اللي كنحط متتابعين متابعين هاد الحصات بزاف كنحطهم على الناس اللي عندهم الحساسيه والكحه وضيق الصدر. مع ان هاد البرد هذا الناس كتعاني بزاف من هاد الحالات هذه، اللي عندهم ضيق الصدر، واللي كتجيهم ديك الكحه الناشفه، واللي كتجيهم داك السعال ديال الليل. والناس طلبوني بزاف كيقول لي بقيت حط لينا في هذا الفصل هذا، حط لنا بزاف الوصفات ديال الشتاء، فصل الشتاء اللي كيجي فيهم البرد بزاف، اللي كيحقر فيه البرد على الناس، على الصغار والكبار، الكحه، وخاصه الناس الكبار اللي ما عندهمش مساكن الجهد باش يبقاو يطلعوا ديك الكحه. هاد الوصفه البنات راها زوينه ومجربه، انا كنجيب لكم ديما الوصفات اللي كيكونوا مجربين وكيعطيو نتيجه مفرحه. بلا ما نطول عليكم، الوصفه اللي هي الثومه الحمراء، زنجبيل، كاس د الماء وكاس د الزيت. كنشدو هاد الزنجبيل هذا كنحكوه في الحكاكه، مثلا معلقه كبيره ديال الزنجبيل نحكو هذا حتى يعطينا معلقه كبيره ديال الزنجبيل. وكنديروا 3 الفصوص ديال الثومه الحمراء، 3 السنينات هادو ديال الثومه الحمراء كنحكوهم في الحكاكه مع الزنجبيل، يعني معلقه كبيره ديال الزنجبيل محكوك و3 السنينات ديال الثومه محكوكين، كنديرهم في واحد لا كوكوط، ماشي لا كاسرونه البنات، نديروها في الكوكوط، ونديرو كاس ديال الماء ونديرو كاس ديال الزيت، وكنقصوا عليهم البوطه مهيله، نخليهم مهيله البوطه. كطيب هذيك الثومه، كتطلق لينا دوك الزيوت ديالها الطياره هي وزنجبيل، كيعطيو المنافع ديالهم كاملين، داك المادات اللي فيهم اللي حنا محتاجين ليهم كيطلقوها بواحد الطريقه. النار تكون مهيله، وانتم رادين البال باش ما تحرقش لكم هذه الوصفه هذه. النار تكون مهيله البنات، راني باقي كنعاود نكرر لكم، لدرجه ينشف هذا الماء هذا. ملي كينشف الماء كتبقى غير الزيت، كنسمعوا غير الزيت هي اللي كتطبخ، ماشي هذا. ونردوا البال، كنطفيو على الكوكوط، ملي كنطفيو عليها خليوها حتى كتبرد، كتبقى لينا غير زويته، وكيبقى لينا هاد التخا هذا ديال الثومه ديال الزنجبيل. كنصفيوه الصفايه، نحطوه في قريعه، وكنبقاو نشربوه منه. الناس الكبار كيشربوا معلقه كبيره، والناس والدراري الصغار نعطيهم معلقه صغيره مزيانه. بعد الاكل كناكلو وكنستعملوا هاد الوصفه هذه. من بعد الاكل كناكلو نديروها باش الصدر ديالنا يبقى هاد الزيت هذا يبقى يعالج لينا داك الصدر ديالنا. الا كليناه قبل الاكل ما كيبقاش داك الزيت كيضمد لينا الصدر ديالنا، وينقيه لينا من ديك البلغم، وينقيه لنا من داك الاوساخ وداك البرد اللي كاين عندنا في سميتو. لهذا من بعد الاكل فيما نبغيو نشربوا ديك المعلقه نشربوها من بعد الاكل 3 المرات في النهار مزيانه. والله يشافي كل مريض، اللي مريض الله يشافيه، واللي محتاج لهذا العلاج هذا، اللي عنده هذه الحالات هذا هو الدواء ديالو. كل واحد بنيتي وفين كيجيب ليه الله التيسير.
كاين اللي كيجيب ليه الله في هذه الوصفه، كاين اللي كيجيب ليه الله في ديك ديال زريعه الكتل اللي حطيت، كل واحد وفين كيجيب ليه الله التيسير. لهذا انا كنحط الوصفات كاملين اللي كنعرفهم على الدواء ديال الحساسيه وديال الربو وديال الكحه وديال الصدر انا كنحطهم كاملين، وكل واحد فين كيجيب ليه الله التيسير. لهذا نتمنى من الله يعجبكم هذا الفيديو، وهذا مكان والله الا لقينا في ساعه الخير بنياتي.